راه هذا سيري خابر فيا على شي، راه هذا سيري نضحكوا على بلاصتو، ماشي على كتا. ماشي انا قلت لك سيدي طونس. هذا معطيات 60 3000 درهم. هذاك بقى العيد الكبير بحال هكا كان يكون راه خاصنا يستراح عليا. 6000 درهم، دابا 3000 درهم اللي عاطينه، 3000 درهم، 60000. كما كتشوفوا خوتي الكرام، هادو معطيين 70000. كساب راه مضرور من الدرجة الأولى. ايوا والناس فرحانة من العيد ما كاينش. والله يصاب والله يدير الخير ان شاء الله. خوتي الكرام، ما تنساوناش من لايك الله يجازيكم بخير باش نطلعوا القناة ان شاء الله. هذا خوتي كيقول فيه مولا بغا فيه 100000، هذا كيقول فيه 100000، عطوه 80. اوكو ولا في الرحبة. نزولك هذاك ونزيد والله ما عمرنا نقول. عطي 86، كيقول 100000. خوتي بالنسبة اللي عنده السبوع راه مزيان، خوتي اللي عنده السبوع ولا اللي عنده شي مناسبة راه مزيان الحولي دابا، بالاخص ملي تم الغاء العيد الاضحى. كما كتشوفوا السوق خاوي. يقول 76 كيدير 75، شتي 76. تباع 67000، 3700 درهم. مسخر المولى. شحال باش مشات؟ مبروك، السلام عليكم. 67، اللهم يسر اللهم بارك. عقيقة هذه؟ عقيقة ان شاء الله، الله يبارك بالصحة والسلامة. هذا عقيقة، الله يسخر لي مولاه، الله يسهل لي امور ان شاء الله. ان شاء الله محافظة القرآن ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. والله يسمحوا لنا خوتنا الكرام، راه ما لقيت ما نصور لكم في النهار ديال الحد هذا. السوق خاوي كما كتشوفوا، ما كاينش السلعة بزاف، راه كنضرب بلاصتي دابا. هما الكسابه ما كاينينش، كاينين غير الشناقه دابا هما اللي كاينين. الكسابه ما كاينينش، كاينين غير السمساره والشناقه. هذه الحولية عطينا 36000، 1600 درهم في الحولية. خوتي الكرام، الحمد لله ما كاينش العيد هذا العام هذا، ما كنت درويش مسكين والله ما غيعيد، كنت درويش معايا. انت ما كتشوفوا الناس كدور بلاصة الشناقه، كيدوروا ما لقاو ما يشريو ما والو. الناس كسبوا ما جابوش الغنم ديالها، غيضطروا. نشرح لكم واحد القضية، باش غيجيب هنا غيبيعها بالخساره كبيرة، والله ما يضطر يبيعها للجزار، فهمت؟ يضطر يبيعها للجزار. باش يحاول الله ما يخسرش فيها حتى اكثر من النص، يخسر فيها شي حاجة بسيطة. اللي خداها الكزار بالميزان مثلا ديك 60 درهم 70 درهم الكيلو، يقدر الحولي ديال 60 كيلو 70 كيلو كيوزن، يقدر يجمع ليه ديك 80000 ريال، يعني 4000 درهم ولا 4500 درهم يجمع الكزار في حولي واحد، الا كان الحولي سمين وحولي مزيان. اما النعجه الوالدة ما كاينش اللي جايبها هنايا، ولا النعجه الضارة ما كاينش اللي جايبها. كما كتشوفوا السوق اهو خاوي. ولا 52. لما عطيت 52. اللي عطاونا قولها ورخا. تمام. شحال هذا؟ 52. لا ديال غريبة. عطينا 2600 درهم، هذا 2652,000، 2600 درهم، طالقوا ب 60000 و 3000 درهم، طالب فيه 3000 درهم. خوتي الكرام ولكم واسع النظر، كنبقى دابا العيد، كل ملك البلاد سيدنا الله ينصرو، كون خلى العيد دابا، والعيد بقى شحال غتخاد دابا هذا 120 ولا 140,000 اقل حاجة. هذا ب 3000 درهم يبيعوا خوتي، هذا باغي فيه 3000 درهم، كيقول 3200 لكن 3000 درهم يبيعوا خوتي. مرة أخرى خوتي الكرام كنطلب منكم استسمح منكم، إن شاء الله راه ما كاينش الحول، راه ما داخلش بزاف، ما كاينش والو نهائيا، راه نفس البلاصة كندور فيها هي، كاين شي 7 د الناس 8 د الناس اللي جايبين حولي وغش الناقة ماشي تا مكسبة. ما دخلوش بزاف للسوق اليوم، حد ما جاوش ملي مسكين ما جاوش. جميع انحاء المغرب كان السوق كيعمر، اليوم ما جا حتى شي واحد، اليوم الناس اللي كاينين هنايا الشناقه اللي كاينين هنايا هما اللي كاينين كيدوروا في السوق. اللي عنده شي طرف واحد ولا جوج راه جايبهم هنايا باغي، كان شادهم العيد الكبير، ما كاينش العيد راه جاي باغي يبيعهم هنايا دابا. طلبهم الله، الله يوفق الجميع والله يعوض اللي خسر.